هاي ما تفيد قعدتي، خل اروح اخذ ثار صاحبي. اجى اليوم ياخذ ثار صاحبي، انا لهم يقتلونه، ما عاش اللي يقتل اخويا. انا سويت بروحي؟ فكرت الريال هذه هسه ظل ما حد لي شاريد بهاي الهيمة. وين اطويهي؟ وين اروح؟ والله بالوقت ياك اليوم تعال. هسه انا الثار اخذته، بس بعد ما ترهم، خل اروح اشرد بعد. هم زين كملت هاي القاع، كملتها كلها سقي. الله رزقنا ابو مياه. خل اروح اشوف بكيان ما دام كمليت. يا الله ابو كيان، الله يساعدك يساعدك. علوان، شلونك؟ الله يسلمك، اقعد. شلونك؟ شلونك زين؟ بعد قلبي. شنو قاعد جولت لليوم؟ اي والله بعد تعرف بوضعيتي. شنو كان انت مالك نية ترد للولاية؟ بعد حسابات ما مصفيها انا. انا اخوك. وعادي. شلون؟ بعد من الكتل لا صار دين. انا اخوك. والله يريدون دين. أه؟ ما صار في وضعي. والحل؟ تظل هنا بهاي الشولية وليلة هاي القاع متروسة خنازير وديابي. ايش بيدي كان مثلا؟ وين تروح؟ ايش بيدي؟ ما تقدر ايش بيدي؟ انت حتى لو اطلع خارج المحافظة احسن لك. ما اقدر. ليش؟ معمم علي المحافظة. اوه. والله العظيم. قضيتك مليون صح. كلش. والحل؟ الحل يريدون بكان الدمدم. اخوي اي شيء تحتاجون اخوك. تسلم. تفض موجودة تاكسي. اسمع يا اخوي. ايه. تفض اي شيء تحتاج من المسدس للبكيسي. تسلم. وزلامنا كلها موجودة، كلها تحت امرك. وكفو وكفو خدمتك. حبيبي، اريدك سالم انا. خذ واروح لك. باكر بالليل اريدك يمي. صار. لان باكر اكو شغله ضروريه راح تصير عندنا. صار. فدوى قلبك، اريدك سالم. خدمتك. بعد قلبي، يلا. يلا انا اتوكل. حبيبي. سيمان. اخو على هاي الازلام تنعد على اصابع، ماكو هيك. اخوي ابو كيان الحق. قول. زلمه الازلام كاتل منهم الدلوك وياو. تعال. ايش بدك؟ كيان اظل هنا اروح اجيب التفقات واجي من هنا. ساعة ساعة اخوي، دير بالك دير بالك. شلون هاي الحالي؟ انا دهورت نفسي بنفسي. اكو هيك علاوي، دير بالك.